الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ورسوله وارسل حين شاع الكفر في البلدان صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ما لمع القمران وتعاقب الملوان الله اكبر الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد اما بعد فاعلموا ان يومكم هذا يوم عيد لله يوم عيد لله عليكم فيه عوائد الإحسان ورجاء ليل الدرجات والمغفرة والغفران الله أكبر, الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا الله أكبر الله اكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد فقال رسول الله صلي الله عليه وسلم فإذا كان يوم عيدهم يعني يوم فطرهم يا بهم ملائكته فقال يا ملائكتي ما جزاء أجر وفى عملا قالوا ربنا ما جزاء أن يوفى أجره قال ملائكتي عبدي وإمامي قضوا فريضتي عليهم ثم خرجوا يعجون إلى الدعاء وعزتي وجلالي وكرامي وعلوي وارتفاعي ملامي جيبا لهم فيقول ارجعوا قد غفرت لكم وبدلت سيئاتكم حسنات قال فيرجعون مغفرا لهم الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد وهذا الذي ذكر في هذا اليوم كان فضلا وأما أحكامه من صدقة الفتر والصلاة الخدبة قد ما كتبناها في الخطبة التي قبله نعم بقية المسألتان فنذكرها الآن الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الأول قال عليه الصلاة والسلام من صام رمضان ثم اتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر الله أكبر الله أكبر, الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الثانية كان النبي صلى الله عليه وسلم يكبر بين أدعى في الخطبة يكسر التكبير في خطبة العيدين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها الحمد لله الحمد لله نستعينه وأستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصي ما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وأزواجه وذرياته قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحل أمتي بأمة أبو بكر رضي الله تعالى وأشدهم في أمر الله عمر رضي الله تعالى وأصدقهم حياء عثمان رضي الله تعالى وأقدرهم علي رضي الله تعالى وفاتمة سيدنا سيدة نساء أهل الجنة والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة وحمزة واسد الله وأسد رسوله اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا اللهم الله, الله. في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي فمن أحبهم فبحب أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم والسلطان ذل الله في الأرض من أهان سلطان الله في الأرض أهانه الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعزكم لعلكم تذكرون فاذكروني أذكركم واشكروني